السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع الاجواء؟ كي دايرين العائلات ديالكم داخل المغرب وخارج المغرب؟ معكم وجبات صحيه في ايطاليا، كترحب بكم كما العاده الناس القدام وكترحب بالناس الجداد. وكنقول لكم مسبقا عيد مبارك سعيد على جميع الامه الاسلاميه. ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله جميع. البنات اليوم بعيد عن الطبخ، بعيد عن الوصفات اللي مشيت نشارك معكم واحد طريقة صحية لمعالجة الكحة والسعال. طريقة البنات اللي هي مجربة 100%. شفت هذا الوقت بنادم كلشي ملي كيتبدل الجو كيبدا بنادم كلشي كتبدل عليه. ملي كيتبدل الجو بنادم تيتبدل حتى في الصحة ديالو، كيبدا هاد المرض وهاد الكحة وهاد السعال كيبداو مع الشهر ديال ملي كيتبدل الجو للشهر اللي كيبرد الحال كيبدا يتغير حتى بنادم هو بحالو بحال الجو. المهم البنات على ايين اللي بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي بغيتكم ان شاء الله تاخذوها يعني دائما لوليداتكم ولا راسكم ان شاء الله. مني اي واحد تجي هاد المنزله ولا نقولوا هاد السعال اللي ولا دابا كاين ولا الله يحفظ شي فيروس يجي بحال هكا طبيعي. المهم البنات هذه نبغيكم ان شاء الله تقيدوها وتعقلوا عليها وديروها، لانني انا خدت مع شي ناس اللي كيعالجوا بها. ناس قدام يعني دابا في التسعينات تبارك الله، وقالوا لي حنا ما تديروش الدواء ها باش حنا كنداويو هاد السعال وهاد الكحوه. ومش حتى البنات يعني انا شفت الطريقه كيفاش جربوها وداروها ونجحات معاهم 100%. وتا انا جربتها وبغيت انا نشاركها معكم اليوم تتم البنات، لان هاد الجو كلشي بنتي مرات كلشي بنتي يتغير. المهم على ان البنات ما نطولش عليكم، نبدا ان شاء الله المكونات البنات اللي هي طبيعيه صحيه كما العاده. وان شاء الله ما فيهاش بزاف المكونات، يعني المكونات دابا تقدر تكون موجوده في كل دار، الا دابا الوقت ديال الرمان. دابا وقت الرمان راه كاين، هي فهاد استغلوا الفرصه فهاد من حدو كاين الرمان البنات، وتقدروا تصايبوه وتخليوه في الثلاجه ان شاء الله على الوقت والزمان. والبنات عنده ان شاء الله بالشريحه اللي كتعرفوها هي هذه التين مجفف، يعني كتحتاجوا واحد الكميه على حساب نتوما شحال باغيين ديروا. ماشي غنقول لكم انا 5 ولا داكشي درت لكم انا غير باش تشوفوا على الوصفه، وانتم بغيتو ديروا اكثر ديروا اكثر البنات. المهم هنا كنحتاجوا حتى كاموميل البنات. الكاموميل هي راه رائعه البنات في هذا العلاج ديال السعال والكحه. وكنحتاجوا شي حبيبات دول اللوز البنات. اللوز شفتوه هو هذا، غنحتاج واحد 10 ولا شحال نتوما بغيتو. ونحتاجوا ان شاء الله هنا حبات ديال الرمان كما قلت لكم البنات. الوقت الرمان هو هذا. وغادي نحتاجوا البنات واحد الطنجره اللي هنا جات درت فيها الماء باش غنوريكم كل شيء البنات. وان شاء الله نبغيكم نتوما ديروها، راه مجربه ان شاء الله صحيه البنات وكتعالج بزاف هاد الطريقه ان شاء الله البنات. ان شاء الله دابا غادي نمشيو نحطوا الطنجره في البوطه، وخليكم معايا ان شاء الله باش تشوفوا المكونات كيفاش غادي نصايبوها. المهم البنات كناخذوا واحد الكميله كيفاش شفتوا هاد ديال الماء، كديروا فيها الماء عادي البنات. وكنبداو ان شاء الله نوضعوا هاد المكونات البنات اللي قلت لكم كل شيء. تمشيو بغيت نشارك معكم كل شيء باش تشوفوا كيفاش كديروا البنات شريحه بحال هكايا. هاد القطع تاع الشريحه البنات، وهاد الحبيبات ديال الرمان اللي وريتكم البنات حتى هما كتضيفوهم، وهاد الحبات ديال اللوز البنات. المهم درنا المكونات شفتوش كاملين البنات. المكونات البنات الكاموميلا غنحتاجو من بعد حتى يوجد البنات حتى يوجد ان شاء الله هاد المكونات طيبوا مزيان. والبنات نخليو نسدوا عليهم حتى يطيبوا ان شاء الله. وغادي نشارك معكم كل شيء تتشوفوا كيفاش كتجي، وان شاء الله خليكم معايا حتى نبداو نصايبوا في الوصفه. المهم كما وريتكم البنات المشاهدين كاع المتتبعين ديالي، ماشي غير البنات كاين كاع المتتبعين ديالي. المهم ملي كتوضعوا هاد الكميه في هاد الماء اللي وريتكم تقريبا الماء كيكون كنلاحق حتى لهنايا. غادي خاصكم تخليوه يبقى يطيب تيبقى الماء غير شويه عاد ان شاء الله البنات غنطفيو عليه. المهم تيطيب داكشي هاد المكونات تطيب مزيان بحال تختخ مزيان. والشريحه عفوا البنات سمحوا لي راني عقبت درت الشريحه حلوها، حيت ضروري خصنا نقلبوها من الداخل لا فيها شي حاجه ولا فيها بعض يعني راكم عارفين يكون فيها الذوب يكون فيها شي حاجه. المهم راني كله شديت داك الشريحات راه كاع حليتهم كيبان لكم محلولين. وكتخليو هادشي البنات كما قلت لكم الماء الا كانت الكميه مناسقه خاصها تولي لحقات لهنا الماء، يعني ما تخليو نص الماء اللي بديتو فيه في الاول. يعني المكونات يطيبوا مزيان البنات. وعاد ان شاء الله غادي نكملوا الطريقه كيفاش غادي ان شاء الله. انا بغيت نوريكم كل شيء كيفاش ديروا تصايبوا الوصفه صراحه اللي رائعه وصراحه فيها العلاج. عشان انا جيت نشارك معكم
يعني بشويه بشويه تديروا كلشي المراحل بحال هكا. وريتكم ان شاء الله الماء تيولي يعني الشحال ما بقاش الماء بزاف. خليكم معايا. وكما شفتوا البنات، شفتوش كيفاش حصلناه على الله حيته باقي سخون. تقريبا كيبقى نصف داك الماء اللي وضعنا في الاول، كيبقى بحال النص ديالو البنات. شفتوش صافي تقريبا شي نص ساعه. مهم حتى كتشريحه كطيب كتحل مزيان وكتطلق ديك الحبيبات ديال البنات. وداك اللوز والرمان تما كيطيبوا مزيان البنات باش يطلقوا شويه المفعول. صافي البنات وكنصفيو هنايا هذا الشيء كنحيدوه كما شفتوا. نشارك معكم البنات كلشي لان البنات بغيتكم تجربوها ان شاء الله. اللي مريض بالكحه وهادشي راه ما يبقاش فيه. ووصفه طبيعيه البنات، طبيعيه زوينه يعني ما تخافوا منها ما والو. فيها غير مكونات صحيه وزوينه وفيها فيتامينات وكلشي البنات. صافي البنات وكتكونوا هنايا وجدت الكاموميل هنايا باش ندلوها في لحد الماء سخون. لحد الماء باقي البنات سخون بزاف. صافي البنات اللي بقات شي حبيبات كليتوها ماشي مشكل، ديال الرمان بقاو ماشي مشكل البنات. المهم تناخذوا هاد بحال الكاسرونه هنايا تنوضعوا فيه هاد العصير ديالنا. صافي البنات وكنحطوا فيه الكاموميلا. الكاموميلا حتى هي البنات ضروريه ديروها. كديروها من حد الماء سخون باش تطلق حتى هي المفعول ديال البنات. البنات كنركعوا عليه بحال العواشق بحال هكا البنات بحال هكا. نخليوها حتى تبرد البنات عفوا وتعقبوا تحيدوها البنات. المهم هذا هو المكونات البنات. ان شاء الله اللي مرض اللي فيه الكحه دابا الكحبه وفيه السعال يعني راه واعد بهاد المنزله اللي كاينه بنادم كلشي كيعاني منها. وكل اللي كتبقى فيه طويل كطول فيه البنات بزاف. ومشكله انه السيروات وهادشي ما كيبقاوش كيقضيو البنات. ما كاينش بحال المواد بحال الطرق بحال كطبيعيه البنات. يعني الواحد يلتجئ للطبيعه كما كانوا كيديروا والدينا وجدودنا الاولين. راه كانوا كيعالجوا غير بهاد الطرق هادو البنات، غير طرق خرافيه يعني نتوما ما تصدقوهاش ولكن كتعالج. ماشي بحال دابا الانسان ولا يعني ما بقاش كيلتجئوا لهذا الشيء الطبيعي. هادشي الطبيعي البنات تا هو راه مزيان يعني ما غير الطبيب تا هو راه هو الاول ولكن الدواء تا هو البنات راه مزيان وخصنا نلتجئوا ليه ضروري. هذا الشيء الطبيعي نبقاو نديروه ان شاء الله. والبنات نبغيكم ان شاء الله تتولي مريض ولا شي حد في العائله عندكم ولا نتوما تبارطيجيو مع الفيديو تقولوا لي هذه الوصفه صراحه اللي انا راني 100% اجي نشارك معكم البنات. لانني اي حاجه كنعرفها لانها 100% يعني فيها العلاج راه كنشاركها معكم. ماشي كنوض وكنهضر معكم البنات. المهم ان شاء الله نخليكم في امان الله الى فيديو قادم ان شاء الله. منكم تشجعوني وان شاء الله ونتلاقاو في فيديو قادم. وكنقول لكم من جديد عيد مبارك سعيد ان شاء الله بالصحه والسلامه علينا برفع الوباء وعلى جميع الامه الاسلاميه ان شاء الله بالراحه والصحه هي الاولى البنات والسلامه. ما كاينش بحال الصحه والسلامه هي الاولى البنات لان كلشي غادي يفوت الدنيا كلها فايته. ما غادي الصحه والسلامه هي الاولى وراحه البال البنات. نخليكم ان شاء الله الى فيديو قادم. السلام عليكم، نهار سعيد.